حاليا غندوزو لجوج ديال القطع، البشر والروك. بغيت ندوزو مع بعضياتهم حيت تقريبا كيطبق عليهم نفس ال structure. ال bishop حتى هو ثلاثة النقاط، كيمشي في الجناب X، كيمشي X فيما بغا، ما حد انه l'espace خاوي. ال rook هي واحد القطعة اللي مهمة في ال chess واللي ثقيله، ماشي بحال ال knight وال bishop. ال knight وال bishop غير ثلاثة النقاط، هادي خمسة النقاط. التحرك ديال ال rook easy، كيتحرك زائد. ال bishop كيتحرك X، ولكن rook كيتحرك زائد. ومثلا عندنا هاد ال bishop هذا مأطاكي لينا هاد البيدق هذا، اشنو كندير انايا؟ كنحجمو بهادي، كنحيد عليه ديك scope ديالو. هادو هو l'avantage ديال ال bishop، هو انه كي عنده واحد ال sniper من بعيد ويقدر يتيري عليك.